لكل ست جسمها بشكل ال pear او نجاسة، يعني جسمها من تحت اكبر بكثير من جسمها من فوق، لازم تعرف انه لازم تعمل balance بين اثنين. في شغلات يعني بتساعد انه نقدر نعمل هيدا الشيء، نلبس الوان فاتحة من فوق وغامقه من تحت، والبنطلونات يكونوا واسعين من تحت كمان.